بسم الله. هاي بحص كل واحد تحط like على الفيديو وهلا comment. اوه شكله شي خرافي، برازيلي واسمر. لك هلا والله بالشبوب، رجعنا لكم فيديو جديد تفتيح باكجات فيفا. طبعا اول مرة بنزل فيديو عن فيفا وصار لي قطع كتير. طبعا هاي تشكيلتي حاليا فيفا، ما كتير قوية، وانا يعني ما صار لي شي مبلش بفيفا، وان شاء الله رح اطورها اكتر. واي حدا بيلعب وممكن يلعب معي او يضيفني بدوري وهيك، يكتب التعليقات ورح نضيفه ان شاء الله. طبعا server ي الشرق الاوسط وافريقيا، لانه اعتقد انه ما خرج العب مع غير server وهكذا. المهم يا شباب تفتيح باكجات. طبعا راح تقولوا لي شلون راح تفتح باكجات وانت ما معك صفر هدول نقاط الفيفا. انا بقول لكم شلون. بنفوت لهون يا كبير عتوتي الحدث الجديد، معي 720، 720 كم وحدة كم لاعب بتجيب لنا؟ يعني تقريبا 18 لاعب. ف18 لاعب يعني معقول ما يطلع لنا شي يا شبوب. وهاي 50 نقلة بلاش. اوه التاني كمان حلو، صار لي يومين ماني فايت. اوف التالت. اوه هاي نبتدي بأول package يا رب. طبعا في لسه باكجات غير هدول. اوه 100 مورينو، هذا أول مرة بطلع لي. طبعا هي بتكرر كتير بس هذا أول مرة بطلع لي. طيب وفي عنا هون، نسيت أقولكن، لاعبين كمان من هدول زائد 100، لا مو زائد 110، زائد 101 يا شباب. نورجيكم هذا الباكجات، كم package عنا هون؟ واحد هاد، لا فتحته. يلا تاني package. اوه كولو ماليني، هذا اجاني طبعا، هذا عندي اياه بتشكيلتي مطوره. في عندي هون package تاني وهون package تالت، هاد زائد 101. المهم، رح نكمل، نروح نفتح هدول. رح اعيدهم لاخر شي لانه هدول متفائل فيهم الصراحة، لاعبين اسطوريين رح يكونوا. طيب بسم الله نبلش. اعطونا في الجديد، كوبل حارس، طبعا هذا مو مهم وعندي منه، هو حارس الاساسي. طبعا اي واحد مو مهم بكون عندي منه. وهذا ضعيف 98، عرضه على البيع اجاني منه. المشكلة ما فيها لعيبة كتير، هذا حتى عندي اياه بالتشكيلة الأساسية. هذا حارسي، بس والله هالحارس ممتاز يا شباب. طبعا، عندي، لا يا شوي شباب، عندي 33 مليون. حلو، وعرض لك كم لاعب على البيع؟ شي ب10 مليون. إذا بجمعهم كلهم بصير معي شي اعتبره 40 مليون. انصحونا بتشكيلة شباب أقوى من تشكيلتي. وعندي كم لاعب سعرهم عالي ببيعهم، والله اجاني هدول، بجيني هدول ببيعهم كمان بعد لقدام، بس يخلص الحدث، بكون ارتفعت اسعارهم. وطبعا بنصحكم لا تبيعوا هلا هدول، لانه اصلا ما رح ينباعوا وبترتفع قيمتهم بعدين. طيب هذا رح يجيني كتير متكرر، فبداية رح افتح 5 بس. مو 10، 5، 5 مشان نستوعب. اوه متكرر يا زلمة، بس يلا بعدين فيدو يا شباب، او نعمل مقايضة. اي والله بصير كمان. ايش رايكم؟ فكرة، خلص نعمل مقايضة، نعمل مقايضة. ولا واحد كويس. نروح يا شباب، أول شي نفتح لعبة 80. بولندي ليفاندوسكي. اوه ليفاندوسكي حلو، حقه نص مليون. كويس. نفتح اللاعب هاد ال MG ريفو. طيب نروح هلا اللاعب 101. يا رب هذا متفائل فيه الصراحة، يا رب يجيني شي حلو. نانويس يا اخي اللاعب اكره الصراحة. هلا هون من مقايضة، عندي كثير لاعبين حلو. سعد الله رح يجيني لاعبين كثير يا رب. بسم الله. هاي بحظ كل واحد تحط like على الفيديو وعلق comment. اوه شكله شي خرافي، برازيلي واسمر، اساسا بخيسوس، جابرييل خيسوس. والله نار نار نار، اقسم بالله راح العبه اساسي. اويلي المقايضة بقيلا 16 ساعة وبتنتهي، يعني تشوفوا الحظ ما شاء الله. طيب هي 4 تانيين مقايضة يا رب. هاي بحظ هاي، شوي كان حظ كان حلو. تشوف حظي تريبير حلو. هذا صح صح بيلعب عندي أساسي هاد، لأنه اللي عندي أقل منه. طيب حلو، هيك صاروا لاعبين أخذوا مكان أساسيين. بدنا هيك لاعب خرافي. لسه عنا كم لاعب كمان. هاي بحظ كل شي صلى على النبي، اللهم صل على سيدنا محمد. هاي بحظ، اوه حظ حلو، برازيلي. اوه ماركينيوس، ميليتاو 103، ميليتاو أساسي أساسي. تشكيلتي ضعيفة كتير بالنسبة للعيبة اللي عم بيطلعوا، يعني أنا عم بلعب كريستنسن اللي هو مطور أساسا، يعني هو كان 99 مدري 100، أنا طورته شوي. وعم بلعب ساؤول، ساؤول كويس ما مقصر معي الصراحة. طيب من أفضل المدافعين ساؤول. وهي بحظ، هاي بحظ اللي اشتركوا بالقناة. حظكم ما حلو. ما اكتبوا لي بالتعليقات مين أحسن، هاد ولا ساؤول. هاي بحظ كل مين شاهد الفيديو لحتى اللحظة. حظكم. اوه تريبير. على فكرة، اللاعب ال RB عندي اوتو 93، يعني هذا اساسي. طبعا كلهم اساسيين مبدئيا. وراح نفتح اللاعب، بسم الله الرحمن الرحيم، جداد. طيب اوه يا رب، بنيادر هذا رح ابيعه بس ما بيسوى 6 مليون بس. صار اجاني كتير ST ولو مايونيز وبنيادر وعندي اصلا، ايش كان اسمه، كيلومواني، واجاني كيسوس. يا اخي ما بدي ST، خلي يجيني حارس، خلي يجيني هاد يا اخي. يلا اخر فتحة يا رب. هاي ما بحظ حدا هيك. RB. راح اشوف مين احسن، هاد ولا تريبير، والعبه اساسي. راح ابيع واحد منهم.